التاريخ واحد ونوافذه شتى، وهذه واحدة منها تطل على جمال الطبيعة وأسرارها. إنه الربيع الدائم في موطنه شمال تونس، من غربه إلى شرقه، أين تمتد قضبان السكك الحديدية بجوار الجداول والأودية بالخط الرابط بين العاصمة وغردماء. تم إنجازه ما بين سنتي 1878 و 1880 بهدف نقل المنتوج الزراعي من الشمال الغربي إلى مخازن البايات. إلا أن فرنسا اغتنمت الفرصة لتحقيق حلمها القديم، فجعلت من هذا الخط درباً لبسط نفوذها على البلاد منذ سنة 1881. وقف الأهالي في وجه المستعمر لحماية الوطن، ولكن القوى كانت غير متكافئة، وحققت فرنسا مبتغاها فاغتصبت بقوة السلاح أرضنا الطيبة. أقدم المعمرون على الانتصاب في هذه الأراضي الخصبة، فزرعوها حبوباً وغرسوا فيها الأشجار المثمرة والزياتين والكروم. خصوبة الأرض ووفرة المياه، جمال الطبيعة ودفء المناخ، كلها عوامل شجعت الفرنسيين على الاستيطان. تزايد عدد السكان في هذه الربوع، ففي سنة 1888 بلغ عدد السكان الأوروبيين في سوق الربعة 250 ساكناً، منهم 20 ساكناً من التونسيين. المحطات اللي في الشمال الغربي من بوسالم وبن بشير وجندوبة وواد مليز وغردماء، هذه المحطات أنشئت لنفس الأغراض التي أنشئت بها من أجلها محطة جندوبة، وكانت هذه كلها تقع في سهل كبير واسع، وانتصب فيها المعمرون في جميع هذه السهول معنا بكثرة وغزارة. وكان هناك تشجيع، كان المراقب المدني أو السلطة الحامية أو السلطة المستعمرة كانت تشجع المعمرين على الانتصاب في هذه الجهات، وتمدهم بالقروض وبالتسهيلات، ومدت إليهم بعض الطرقات، وبذلك انتصب المعمرون بهذا التشجيع الذي وجدوه من طرف السلطة المستعمرة. حتى أن كان المراقب المدني يعقد اجتماعا في كل شهر بالمعمرين ويحاسبهم قداش زادوا من هكتار، قداش اشتروا من هكتار، وكان يشجعهم التشجيعات الكبرى على امتلاك أراضي المواطنين وامتلاك أراضي الأهالي. وبذلك انتصب المعمرون في أراضي المواطنين، في أراضي الأهالي بمختلف الوسائل. تذكرنا الأيام والصورة شاهدة على زمن الاستعمار. كان هذا الشارع الرئيسي لمدينة سوق الربعة تؤسسه مقرات الإدارات العمومية، البريد، المدرسة الابتدائية، الكنيسة، السوق الأسبوعية التي سميت المدينة بيوم انتصابها. محطة القطار هذه هدمت تماماً وتغيرت ملامحها بمحطة جديدة، كان من الواجب الحفاظ عليها كرمز لحجر الأساس لبناء سوق الربعة، في حين لا تزال السوق تنصب حول السكة إلى يومنا هذا، مشهد لم يتغير مع مرور الزمن.
غاردما مدينة على الحدود بين تونس والجزائر، نشأت وتوسعت حول محطة القطار ذات الطابع المعماري الفريد من نوعه في تونس، يذكرنا بالمحطات القديمة في الولايات المتحدة الأمريكية. ورغم بناء محطة جديدة بجوارها، إلا أن الأهالي يفضلون انتظار قدوم القطار فيها، أمر لعل فيه سر لا يعرفه إلا أهالي غاردما. حنين ربما لذكريات الماضي الجميل، أو لذكريات القطار المغاربي الذي توقف عن النشاط منذ عدة سنوات. إنها حكاية أخرى من حكايات السكك الحديدية، لا يسمح لنا المجال هنا التعمق في أسبابها. مدينة بوسالم شأنها شأن مدينة جندوبة والمدن الأخرى التي نشأت وتوسعت مع مرور الأيام حول محطات القطارات، فازداد عدد سكانها وكبر حجمها. وللسكة الحديدية ونقل المسافرين علاقة تاريخية لا يمكن فصلها عن حياة وكيان أهالي هذه الربوع، علاقة وجودية بين المدينة والسكك الحديدية. النقل الحديدي هنا كان ولا يزال الوسيلة الأنجع التي تضمن السلامة والأمان للمسافرين. إنها حركة نشيطة متواصلة رغم عديد النقائص في التجهيزات الضرورية للقطارات. هنا باجة، إحدى العواصم التاريخية في الشمال الغربي. كانت بوسالم وجندوبة تابعة لها قبل بناء السكك الحديدية. باجة مطمورة روما وعاصمة السكر. إليها يأتي الزوار عبر القطار رغم طول ساعات السفر وتواضع التجهيزات، فالحر يشتد صيفاً والبرد شتاء داخل العربات. السكة الحديدية المستعملة على خطوط الشمال هي من صنف السكك ذات العرض النظامي 1435 ملم، وهو العرض الذي يستخدم في جل البلدان، وتصل نسبته اليوم إلى 64% من مجموع طول الخطوط في العالم. يواصل القطار السفر نحو محطات وادي الزرقاء، جازلباب، الجديدة، منوبة، أين التقينا مع امرأة حديدية كذبت مقولة السكك الحديدية مهنة رجالية. خفت في الأول، حق خفت، معناها ظهرت لي صعيبة ياسر ومسؤولية كبيرة ياسر، وشهرين 3 شهور من بعد قلت لا، استنست بها وعجبتني كخدمة. صحيح صعيبة ومتعبة بالنسبة كامرأة، هي حتى الرجال متعب مش غير كان النساء. لازم يكون مركز في خدمته، يكون ديما صاحي وفايق، مركز بالباهي على خدمة، خاطر ماهيش سهلة، هذه مسؤولية، رواح عباد وسلامة معناها سير القطارات. بدأنا مقابل السكة بالضبط، قدامها أجار حيدرة اللي هي من أحسن الأجارات في الجمهورية التونسية على مستوى الشركة الوطنية للسكك الحديدية، من مبنية معناها بناء معماري من عهد الرومان معناها. هذاك اللي الشيء اللي خلاني اني ندخل للسكة، لأني من صغري أنا بنت السكة. نعم، ابنة السكة
وستظل هكذا تسهر على ضمان سلامة القطارات وسلامة المسافرين. ها قد وصلنا إلى محطة برشلونة، فيها نحط الرحال لنبدأ رحيلاً آخر في اتجاه الشمال من جهة الشرق. تعتبر محطة جديدة أهم المحطات على خطوط الشمال، ففيها تتوقف كل القطارات ومنها تنطلق. نشأت مدينة جديدة حول محطة القطار، ثم توسعت في كل الاتجاهات، تاركة وراءها آثار معمار كان له شأن في ذلك الزمن، كما تدل عليه آثار هذا النزل المجاور للسكة، يشهد على حركية ونشاط المدينة وكثافة عدد المسافرين فيها. كما تشهد هذه المعدات والآليات والورشات المهملة داخل فضاء المحطة على تراجع النقل الحديدي على هذه الخطوط. هنا من جهة اليسار تمتد قضبان خط تاجيم تونس الجزائر عبر غردماء، ومن جهة اليمين قضبان خط رقم 1 في اتجاه بنزرت، وهي تمتد بجوار ضفاف بحيرة إشكل غير بعيد عن محميتها الطبيعية التي تحظى برعاية عالمية لا مثيل لها. هذه الطيور القادمة من أماكن متباعدة يدفعها حنينها للعودة في فصل الشتاء إلى هذه الربوع لتستفيد من سخاء الطبيعة وتستعيد صحتها وطاقتها. ويمر القطار فوق قناة وادي جمين ووسط الأشجار الكثيفة أين تتكاثر الحيوانات البرية، وبين المراعي التي تلتقي فيها الحيوانات والطيور في انسجام وحسن الجوار، مناظر تمتع العين وتريح نفوس المسافرين. سنابل حبلى بحبات البر تموج مع نسمات البحر ورنين عجلات القطار. بنزرت بوابة إفريقيا وأوروبا بموقعها الاستراتيجي، جعلت منها فرنسا ميناء تجاريا ضخما وقاعدة عسكرية لحماية مستعمراتها. بنزرت بقنالها البحري الذي يربط بين المتوسط والبحيرة تحيط بها المياه من كل جهة، لقبت ببندقية إفريقيا، تبدو لك بهندستها ومعمارها غربية في ظاهرها ولكنها شرقية في باطنها، بمخزونها الحضاري المتجذر في تاريخها العربي الإسلامي. أهالي بنزرت لهم عاداتهم وتقاليدهم، ولهم على البحر حكاياتهم، تنهل من حضارات متعاقبة على المدينة، تتجلى لنا دوما ملامحها في الميناء القديم، ذاكرة البنزرتيين منذ عصور خلت. ولكن بنزرت هي أيضا ذاكرة كل التونسيين، عاصمة النضال، أرض الجلا التي ارتوت بدماء الشهداء.
بنزرت تتقدم وتتوسع على طول القنال وعلى ضفاف البحيرة في امتداد وجداني بجارتها منزل بورقيبة، إحدى قلاع النضال ضد المستعمر المستبد. على ضفاف بحيرة بنزرت نشأت مدينة فيريفيل سنة 1888 بقرار من جيل فيري الذي فتنه المكان في أول زيارة بحرية له للموقع سنة 1887. فقرر بناء مدينة تحمل اسمه، معتبراً الموقع ذات أهمية استراتيجية، ووصفه بمكانة كبرى تضاهي مكانة تونس كلها. وكان سكان فيريفيل أغلبهم من الفرنسيين والأوروبيين، وكان العيش فيها لا يختلف عن العيش في المدن الفرنسية في ذلك الزمن. وكانت المدينة تعيش حركية اقتصادية وصناعية هامة. وفي سنة 1956 وبقرار من الوزير الأكبر الحبيب بورقيبة تقرر تغيير اسم فيريفيل بمنزل بورقيبة، وهذه حكاية أخرى نتركها لقطار الزمن. منزل بورقيبة هي مدينة صناعية اقترن اسمها بمصنع الفولاذ الذي أنشئ في بداية الستينات، وهو من المصانع الكبرى والضخمة التي أنجزتها تونس المستقلة مع النرويجيين، وقد أصبح من المؤسسات الصناعية الهامة في تونس. وتكفلت النرويج بتكوين العمال فيها، كما ساهمت النمسا كذلك في الإنجاز. ولم يكن لفرنسا أي دور في إنجاز المصنع وتأسيسه، فقد كان من الضروري أن يتعلم العمال تقنيات التعامل مع الحديد بطرق وأساليب جديدة ومتطورة. فكانت العملية برمتها ناجحة بفضل المهندسين التونسيين وبفضل مهارة العمال بعد تكوينهم في النرويج. ويقوم مصنع الفولاذ بتحويل الحديد الخام إلى حديد مصنع، منه بالخصوص القضبان المخصصة للبناء بمختلف الأشكال والأحجام، إضافة إلى صناعة قطع الغيار ذات الحجم المتوسط والكبير وذات الدقة العالية. وقد تراجع نشاط المصنع منذ عدة سنوات مع تراجع دور القطار في نقل المواد الأولية من الحديد الخام إثر غلق الخط رقم 2 الرابط بين بنزرت ونفزة، والذي أنجزته فرنسا سنة 1902 لاستيعاب الحديد الخام المتوفر بكثرة في مناجم سجنان وتمرة. سجنان هي من شمان دفار تخدم على بكري، كانت مع المينة الظهرية ومينة تمرة. المينة هذه كانت مثلا من هنا من المحطة ثم جبل فيه المينة هذه مينة الحديد يعطي تنار نهزوه المنزل بورقيبة، ماهوش للسيمان، تهز فيه فرنسا بكري الجبل نتاعها المرسيلية موجودة إلى حاليا للتصدير حديد بيور. وشمان دفار كانت عاملة زوز ترانات للمينا برك، يعني 360 طرناطة تهزهم من السجنان و360 طرناطة من تمرة. ونحكي لك أنا على الكاليتي متاع الحديد. كنا نجيبوا الحديد بالنسبة للفولاذ، كي كان يخدم الفولاذ كانوا يجيبوا فيه من موريتانيا. هنا معناها الظهرية هذه برك تعطيهم التنار متاعه يعطي قوة 49%.
هذايا هو كان منبع للعمال، كان فيه 40 عملة مترسمين، وكان فيه 84 عملة موسميين، وكانت فيه زوز ترانات وزوز أوتوريات، ويمشوا للتبرقة، وكانت لانقارات الكل معبي، نعملوا ريفيزيون تاع لافوا من ماتر لتبرقة، كانت خدامة وكانت نوابغ في السكك الحديدية هذه اللي هي شادة 3 ولايات، يعني شادة ولاية بنزرت وولاية باجة وولاية جندوب، كانت جوست حتى نوصلوا للفرونتيير نتاع جوست على حاشية البحر. جاوا في خطوة أولى قصوا بارتي كبيرة باش معناها استغلوه للوحد، قصوا على التران، معناها الخط يقتلوا فيه قطرة قطرة، الناس تزيد فيه إضافات وهم يقتلوا فيه بشوي بشوي. نحوا البارتي المنغادي نتاع الأراضي واحد وفكوا الممتلكات السكك، وحاولنا نحن أنقار أخرى وزادوا كيف استغلوها كرهب أخرى وتعرضت لها أيادي أخرى، وعندنا ستوك تعملت ريفيزيون حتى البي كا 57800 ورايات معمولين في تمرة، جاوا بإذن ما نعرفش من ايدين وهزوهم غصبا وخلوا السكك هذية ويقتلوا فيها بشوي بشوي. خط ماطر، سجنان، تمرة، تبرقة له وجهة أخرى، امتداد حديدي لكنه ساحر للعين. اختراق للجسد الجبلي، الجسور الحديدية والأنفاق عبر غابات الفلين والزان، قرى كانت تعيش على وقع نشاط السكك الحديدية. وها هي اليوم في عزلة وفي صراع مع الزمن، تشاهد قضبان السكك الحديدية التي هاجرتها القطارات، فأصبحت محطاتها مقابر لبقايا المنشآت والآليات التي كانت تلعب دورا تنمويا واقتصاديا هاما في هذه الجهات، وأصبحت مع مرور الزمن موطنا لمعاشر الطير تبني فيه بيوتها فوق القمم. السكة ككل معناها هي رمز من رموز الحضارة. لو كان شفتوا الآثار اللي كانت هنا موجودة هنا نتاع المينا كيفاش تعبي مع أونار معنا في الهواء متعدي الفاقونات، واحد منظر خلاب منظر آخر، وقع قصة كل بشلمو فهمت باع الفراي وطيشاه فهمت كذا، ونتعداو للسجان حب يزيدوا القصة نفسها. فما مع تمدى الله يرحمه وديك وديك نسيت اسمه، هو اللي دخل وما حبش ما خلاهمش يقصوا في السجان. هنا توقف القطار، فكان لابد أن نعود بكم إلى ميناء بنزرت لنحط الرحال من جديد، لنتعرف على نشاطه الدؤوب والدور الكبير الذي يلعبه في مجال التجارة العالمية، ومدى قدرته على سيولة نقل البضائع المستوردة وتوزيعها إلى أصحابها في آجالها. كان للقطار الدور البارز في ضمان سيولة هذا النقل الهام والضخم، حيث تمتد السكة الحديدية من محطة بنزرت إلى فضاء الميناء المجاور لها، وكان القطار الوسيلة الأساسية لنقل البضائع من داخل البلاد إلى الميناء بقصد التصدير أو نقل البضائع الموردة من الخارج إلى الداخل. وبعد أن أحيل القطار على التقاعد المبكر تغير المشهد تماماً، فالشاحنات احتلت فضاء الميناء عرضاً وطولاً، تجوب في كل الأماكن وتتحرك في كل الاتجاهات، تدوس السكك الحديدية دون حياء. شاحنات تنقل الحبوب، وشاحنات تنقل المواد المصنعة مثل هذه القضبان الحديدية بأحجامها
وأشكالها المختلفة. شاحنات تنقل الخشب، شاحنات تزن أثقالها، وأخرى تفرغ بضاعتها. حراك متواصل في المكان والزمان يملأ الميناء ضجيجا واكتظاظا، ويمتد الضجيج والاكتظاظ إلى قلب المدينة الحالمة بشواطئها الساحرة، بجمال محيطها الطبيعي الرائع. كنز سياحي شوهته هذه الشاحنات التي غصت بها شوارع المدينة، فاختنقت فروعها وامتلأت أزقتها، وتعطل السير في كل جهة، وتغيرت حياة السكان الهادئة إلى جحيم من الفوضى وتوتر الأعصاب. إنها مدينة مريضة يتألم لحالها كل زائر، فما بالك حال أهلها؟ لا تتعجب، فحال نقل المسافرين عبر القطار في بنزرت لا يختلف كثيرا عن نقل البضائع، فالسكة لها من العمر السنين، ولها من الحكايات والأسرار ما يدهشك في هذا المجال. الرحلة ما بين بنزرت لتونس هي نورمالمون تتطلب ساعة و20 دقيقة، ساعة و30 دقيقة. التران يبقى فيها بالساعتين ونص، ساعات بثلاث سوايع، حتى الفواياجور ما يساعدوش. ماطر دلالتها في الكلمة ماء ومطر، مدينة فلاحية بالأساس، لها دور كبير في إنتاج الحبوب في بلادنا. يتم نقل كميات كبيرة منها إلى المطاحن المتواجدة في إقليم تونس الكبرى، وكان للقطار الدور الأكبر في نقل هذا المنتوج الوافر إلى المخازن في مدينة منوبة وجبل جلود وحلق الواد. مشهد عجيب يدل على مدى انهيار دولة السكك الحديدية. زائر غريب يدخل أمام أعين رئيس المحطة، أمر كان في عهد مجد السكك الحديدية مستحيلاً. هذه محطة كبيرة تعتبر من أول المحطات اللي توجدت منذ الاستعمار، تقريبا هي الثانية ولا الثالثة في الجمهورية. تفرع على 3 خطوط، خط رقم 3، خط رقم 2، والخط الرئيسي رقم 1 اللي هو ديما تو مستقل كما يلزم. بقينا ثم ظروف نقصت في المسافرين في نقل البضائع. هذه من مشاكلنا نتاع السكه معناها، وتورطنا مع الخواص اللي نقصت لنا برشا خدمه. كان ثم استغلال في نقل الحديد، نقل الحبوب، نقل الفوسفات، نقل البضائع الخفيفه. هذا الكل معناها ظهر علينا، ظهر لنا اللي نحن عندنا حاجات تنقصنا، وزيد عندنا خطوط تنحت علينا، مثال الترانسبور بتاع الليمونيريد فير من السجنان ومن تمره ومن خط باجه كان يخدم حتى الفواجر في وقت من الاوقات. عندنا ركاب يركبوا من بنزرت يمشوا الباجي، يمشوا الجندوبه، الخط رقم 3، خط رقم 2 نوصلوا حتى لتبرخه. وعندنا ناس كانت تركب من هنا يبقى واقف حتى التمره والسجنان، ما لقاش بلاصه باش ياخذ تران. علاش تنحوا لنا تو؟ علاش ما نستغلوهمش الخطوط هذه؟ ثم برشا خطوط، نحن عندنا تقريبا 2400 خط، 2400 كيلومتر في السكه الحديديه، نستغلها يمكن 1800 ب 1700، في عوض نزيدوا ولينا نقصوا. ومن جهة الشرق نعود بكم إلى جهة الغرب، ونحن فوق هذه الجبال التي تحيط بها مياه البحر من جهة الشمال، والغابات التي يمر عبرها الخط رقم 2
الرابط بين بنزرت وماطر والسجنان وتبرقة ومحطات أخرى لا تقل أهمية عن غيرها. القضبان الحديدية الممتدة على هذا الخط لا تزال تترقب مجيء القطارات إليها، ولا زال الأهالي يتخذونها درباً للسير على الأقدام للوصول إلى قراهم وبيوتهم داخل الغابات، مصدر عيشهم ومهد موطنهم. كان القطار الوسيلة الوحيدة التي تنقلهم وتوفر لهم أسباب العيش الكريم. تبرقة لوحة جمعت جمال الطبيعة الربانية وإبداعات يد الإنسان، تستقبلنا بتشابك غريب بين عناصر الجبال المركبة: الجبال، الغابات، البحر، الرمال، الإبر والمرجان والشواطئ. ومحطة القطار محطة تحولت إلى مقر ديوان السياحة، قصة غريبة تؤرخ لأجيال قادمة. عمر هذه الشجرة يدل على سنين الإهمال. تحصل أحد أبناء الجهة على ترخيص من الشركة الوطنية للسكك الحديدية لإنجاز مشروع سياحي وترفيهي عبر قطار الساحلية الخضراء، قطار يتنقل بين 3 محطات في كل واحدة منها سيتم بناء مشروع يساهم في النشاط الاقتصادي في الجهة. وفي محطة راس الراجل سيصل بك قطار الساحلية الخضراء إلى قرية ثانية لها مكوناتها وخصوصياتها. فهالمحطة هذه ثم مساحة عقار ب3 هكتارات. من المؤمل باش يكون فيها محطة للفروسية، والفروسية فيها 2 أنشطة: أولا مدرسة لتعليم ركوب الخيل، وثانيا نادي للركوب الخيل فقط. الناس ينجموا ممكن ياخذوا حصنة ويطلعوا للغابات المجاورة في المسالك الغابية، ينجموا يعملوا جولات بساعتين ب4 سوايع أو حتى بأكثر من 4 سوايع. في البناية نتاع المحطة هذه باش يكون يقع الترميم نتاعها، أولا حماية للعقار وللبناية اللي هي بناية الدولة، وثانيا باش نستغلوها في الطابق العلوي يكون مستغل للإقامة، وفي الطابق السفلي مبرمج فيها باش يكون مطعم ومشرب. واصل الرحيل في اتجاه محطة وشتاتة ليتعرف على بقية عناصر المشروع السياحي أين يتوقف السفر وسيظل الحلم يكبر. في هالمحطة هذه اللي تبلغ مساحتها 4 هكتارات سننصب ولا نصب يعني سوق دائمة يومية يجوها السواح عن طريق الساحلية الخضراء، وهو القطار اللي باش يربط تبرقة بوشتاتة، يجوها وممكن باش يتسوقوا ويشتروا المواد المعروضة من الفلاحين من أولاد الجهة مباشرة بدون وسيط. محطة النهاية في وشتاتة، أين توقف القطار عن النشاط منذ سنين بعد أن غمرت المياه دربه وقطعت السكة وسط السد. الماء أساس الحياة،
ولكن السكك الحديدية هي أساس التنمية وشرايين الاقتصاد في الجهات التي تحلم أن تعاد إليها الحياة بعد أن يعود إليها القطار. انظر كيف ترى الجسور الثابتة على الدوام لا تزال تشد أطراف الجبال، والقضبان تراها في امتداد في المكان والزمان. صورة جميلة من مخزون بلادنا لا يمكن للعين أن تراها إلا عبر القطار.